السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم؟ شخباركم حبايب قلبي؟ اليوم الطريقة الثالثة لتأكيد حسابات الفيسبوك تأكيد أساسي. الطريقة هي أول شي ندخل على متصفح من جوجل كروم، المهم حبايب هذا الحساب أنا سويته هسه طبعا باسم الهوية مال ماهر عبد الله الشابي اللي هي هاي، سويت بيها حساب. هسه نجي طريقة للتأكيد. أول شي ندخل على أي حساب عندك، مثلا هذا مثلا 4 بلاغات أو 5 بلغ عليه، حساب زائف بلغ عليه. حبايبي بس نجي نبلغ على الحساب، بلغ 3 بلاغات أو 4. هذا أول بلاغ. نجي هنا على المزيد، هذا أول بلاغ حبايب قلبي، بلاغ استئثار إغلاق هذا الحساب، إغلاق، ثم المزيد، ثم بلاغ عن الصفحة الشخصية، هذا حساب زائف، تقديم من الفيسبوك. بعدين نسوي له تمثل، نجي على الحساب الثاني، هذا الإبلاغ عن الحساب الثاني. طيب الإبلاغ استرداد أو إغلاق هذا الحساب، إغلاق هذا الحساب. هسه إبلاغ عن الصفحة الشخصية، حساب زائف، تقديم إلى الفيسبوك، هذا الإبلاغ الثاني. وهذا الإبلاغ الثالث، نعطي استرداد أو إغلاق هذا الحساب، إبلاغ عن هذه الصفحة، هذا حساب زائف، تقديم للفيسبوك. نسوي له تم، انتظر تم. هسه حبايبي بعد الإبلاغات ننتظر تعطيل الحساب، يعني بمدة 5 دقائق أو 10 الحساب راح يعطل، راح يقول لك تم تعطيل حسابك. من لك تم تعطيل حسابك ترفع الهوية مباشرة. المهم شباب هذا طبعا الحساب طار، واحد بلغنا عليه طار الحساب حاليا. هسه نجي نفتح الحساب من أي متصفح، طبعا جوجل كروم، نعطي تسجيل دخول. مرحبا، عندنا حسابنا طلب هوية، نعطيه متابعة، ثم نعطيه متابعة، نرفع الهوية مال ماهر، نعطي اختيار ملف الصور، نختار الصورة وارجع لكم. اختار ذيك هسه نشغل المربع ونعطيه متابعة. اختيار ملف صور، صراحة ما يطلع لي بسرعة، افتح متصفح مخفي وارفع الهوية، ارفعها، رفعت الهوية من متصفح مخفي، نترك تسجيل الخروج. هسه نرجع للايميل اللي سويناه هذا، هسه ننتظر تجينا الرسالة، اختار فيديو وارجع لكم. المهم شباب هسه الرسالة وصلت، نجي اسفل نضيع عرض تحديثات من خدمة البريد الوارد للدعم، نعطي تسجيل خروج. رسالة معلومات إضافية، نعطي لقد طلب التحقق من هويته، هذا هوية صادرة عن جهة حكومية، نرفع الهوية ونسوي له إرسال. المهم احنا صرنا حبايب رفعنا الهوية حاليا، خلال 4 ساعات أو 8 راح يجيك الرش عن طريق هويتك، لقد قمنا بإلغاء قفل حسابك. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك.